الغزالات ديالي، بغيت نشارك معكم حاله خشخش. اللي بغات حاله خشخش، شي حاجة ديال الدار نقية عند السيدة راه كتصوبها. هنا راه déjà دقت هكا مع درت فيديو هكا بالطول، المتتبعين هكا بالطول باش يجي هكا فيديو كيكون هكا شوية قصير. المهم كما كتشوفوا هذا راه déjà حليته غزال ودقتو، كاينه معايا حتى جارتي حتى هي دقتو. هذا ديال mix، يعني فيه اوريو، فيه الشكلاط وجا crémeux كيذوب. يا سلام شهيتكم. حاجة اللي زوينة ما حلوش بزاف. ونزيدكم الحاجة اللي زوينة اخرى، انا ب 15 درهم، ب 20 درهم غيوصلكم فابور، يعني ال transport فين ما كنتو، يا في ايت ملول يا في اي بلاصة كنتو راه توصل فابور. كاين هذا تا هو ديال اوريو. المهم مشات لي هادي، ها هو تا هو غزال كيدوب في الفم. عرفتي شنو كيدوب في الفم؟ هانتوما. وهذا ديال لوتوس. وهنا الا بغيتو بحال كتزيدوا هاد الكنافه هادي كتكون grillée، كتعطي حتى هي مذاق زوين. المهم اي حاجة خاصكم الغزالات ديالي غنخلي لكم نمره التليفون، دخلوا عندها حتى ال contenu ديالها. تبارك الله داكشي مصوباه نقي وكتخدم ب les gants، شي حاجة ديال الدار. انا عرفتوني ما نبارطاجيش معكم شي حاجة لي n'importe qui، شي حاجة ديال التحميره ديال الوجه. غتجربوها تردوا عليا الخبر. صافي الغزالات ديالي، يلا تبارك الله عليكم. هادي ديال لوتوس وهادي ديال اوريو وهادي mix. شوفوا لي ما شاء الله كي مشبعة، حلاوة هي هذيك غزاله. المهم الا خاصكم شي حاجة مرحبا بكم. انتم ملي كنجي عند الحاج مرحبا بكم عنده. عرفتي دابا دقت صاحبتي كانت معايا ودقت املو، تبارك الله غزال. كي دايرة امل؟ ها هي تقول لكم شهادة حق. علاش فيه داك دائما كنقول لكم اللوز مهرمش، يعني ماشي داكشي العصيده. وراه تبارك الله راه دائما ال commande كتكون عندي، الناس اللي كنعرف من الجالية المغربية راه كيوصيوني على الحاجة كنصيفطها، ما هي مرة ما هي جوج، كنجي دائما عند الحاجة عندهم كناخذها. كانت عندي دابا واحد ال commande غير بالحق يصيفطها لي مع ال livreur، والحاجة اللي ما وجداش يقول لك ما وجداش، طنطحنها قال لك بيديا. صافي المهم هنا غادي ناخذ مع غادي ان شاء الله لهذا. المهم املو هو راه دائما كناخذو. املو ديال اللوز، خديتي السكينة ديال الكاليبتوس. اها العسل واعر. وهذه خديتها حيت صراحة تقداو ليا les sérums وبغيتها كما كتعرفوا دابا بالبحر وداكشي ضروري خاصكم. وهذه عطيتها لك cadeau. شكرا. والمهم هاد les sérums فيهم الانواع ياك؟ اه فيهم اللي بغاو. اول حاجة على حساب البشرة والثاني على حساب الريحة. هذا ياسمين، كاين الفواكه اللي ديتي انت، كاين غاردينيا، كاين العود، كاين الخوخ، كاين غاردينيا، aloe vera، اللي بغات. كلشي اللي بغيتو. الثمن نقول لهم الثمن الحاج. هادو هما 120. برومو اللي جا من طرف كنحسب ليه 60 درهم. 60 درهم من طرفي، 60 درهم. ولكن عرفتي كديرهم ريحتهم واعرة فنه. والمهم جميع انواع العسل واملو وزيت ارغان على حسابي. مرحبا بكم عند الحاج. شكرا الله. بالنسبة لل localisation، الناس اللي كتدخل جديدة مرحبا بكم. جيتو سوق الحد، اي حاجة خاصكم كتدخلوا من باب ديال سجلماسه اللي هو باب 3 ياك؟ اه هو. كتدخلوا من باب 3 اللي هو سجلماسه. ملي كتدخلوا كدوروا على يديكم اليسار، كتدخلوا كتمشيو نيشان حتى كتوصلوا هنا بيت العسل عند حمزة شاكيري. numéro رقم التليفون 101، رقم الباب 131. انتوما رقم المهم النمرة ديال المحل، ولا بغيتو تدخلوا عنده الانستغرام ولا نمره التليفون. اي حاجة خاصكم، الناس ما كاينش في اكادير راه كيدير la livraison فيما كنتو، لا داخل المغرب ولا خارج المغرب. وغنشارك معكم اشنو خديت من عند بيت العسل. شي واحد القمشه قمشه راسي غير بوحدي. المهم خديت عنده املو. عرفتي هذا الاملو هذا كيجلس عندنا حنا 3 ايام. العسل عنده واعر، العسل غزال هذا ديال الكاليبتوس. وخديت السيروم هذا راه مزيان نيت للشعر هكا، البروتين ماشي مشكل، ها هو خديتو. وراه فيه ديال هكا ديال على حسب الريحة اللي بغيتو، بحال دابا هذا ديال الفواكه. وخديت هاد الصابونه ديال الحبة السوداء. كما كتعرفوا بالنسبة للحبه السوداء عندها منافع كثيرة، حتى خديتها. ايوا voilà. المهم هادشي اللي كاين. ان شاء الله كما كتعرفوا نمشيو دابا، وهادشي اللي كاين، هادشي اللي خديت حاليا. هادي تا هي déjà داك السيروم خديتو، تا هذا راه زوين، هذا راه من طرفي 60 درهم البنات يحسبوا لكم. صافي يلا تبارك الله عليكم. حنا ما عاد فينا راحلين. ربي شوفوا القصريه، القدره، البيض. هذا هو التخيل ديال المغاربه. يا شتي عاد هادي ديالي National Geographic. عرفتي زيد في لا راحت فيها حوايج ياسين ديالي فاطمة زهراء. هي بالصحة والراحة، بالصحة. يلا زيدوا ال parasol، المهم كلشي. تسناو معنا البحر. لا معشيه ويني ويني تنور لينا اختي الله الخيام. يحفظكم ويحفظ لكم ويحفظ تبنيتي. الله يحفظك. ويحفظكم معاها المتتابعين ديالها. اش غتصوري فينا؟ كلشي مشكوضر، كلشي مكمش. المهم صبروا تنوصلوا داكشي اللي كاين. اش غتصوري؟ شوفي الشد. Querendo ver se toca, toma, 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 المهم انا بغيت نوري لكم المنظر ديال البحر. يا سلام، شوفوا تبارك الله مهويه. وهنا البوطه مسائل، هنا دايرين تلفازه تبارك الله متسعه. هنا الكوزينة ها هي، وكاينه بيت. عرفتي صورتها لكم دابا قبل ما نحطوا حوايجنا. ها هي فاطمة الزهراء عييتي. وكاينه بيت اخرى ومبارده هنا، وزعما الصراحة حقيقية. وكاين الدوش. قبل هكا، قبل هكا، حنا البحر ورانا. وتبارك الله على الحاجة، تبارك الله على امال، تبارك الله على البنات. شوفوا تبارك الله، هانتوما راه الثلاجة. هي عقلتو على هاد الثلج ديال من هاد البيضة. المهم شوفوا هاد الثلج. المهم تعيشوا معنا الاجواء ديال التخيام. زيدي هانتوما تبارك الله. ايوا مزيان. البيض اتاي هنا. يلا كنطيبو الدجاجة. واش شرملتيها؟ مزيان. غديرها في ال congélateur. ما شو تدخل لك تماك ولا لا؟ لا ما غنديروش في ال congé. لا الغدا جايك الغدا. ايوا صافي، هانتوما غدا غنفورو ياك ان شاء الله. وانتم اختي الاجواء، اختي شوفوا الاجواء ما شاء الله. هانتوما اختي شوفوا هنا طيبي جهيزات نعمرو اتاي. فاطمة الزهراء كدير. يلا قدي داكشي مزيان. اختي املو ديال بيت العسل جات الفغازوت. وكان راه غزال. شوفي غادي تذوقي وقولي لي. هذاك هذاك لا داك لا داك ديال الدجاج صافي والزيتون هذا مزيان. كنا زيدو هكا زوينة زوينة بحال البالكون وجلسو فيه. حتى التليفون تجي تاكلي. واش التليفون في درنا هكا الدجاج ما قران كاع والحريره غادي نديرو على العشاء. العشاء والدجاجه. مرحبا بكم. عرفتي واحد الاجواء ما شاء الله هنا مع الكوزينة والجلسه ويا اختي مقابله مع البحر ما شاء الله. دابا يلا غادي نهبطوا، غادي نلبسوا هكا les burkinis ديالنا وغادي نهبطوا. يلا غنعوموا البنات، هبطوا عاموا وغادي نهبطوا. بغات لاله نعيمه، بغات لاله قالت لك مع الغروب ديال الشمس. يلا والله الا اجواء غزاله فنه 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 في تغازوت. يلا غنزل نعوم من الصباح. شوفوا انتم، شوفوا هاد الاجواء. يلا غادي ننزل، يلا سالينا. غنعوموا مع الغروب ديال الشمس. يلا سربيو. ها انتم شوفوا راه كنهبطوا غير هاد الهبطه هادي. نعم اخيتي يا سلام، شوفوا يا سلام يا سلام. لا دار منين جينا، يلاه كلينا صافي غندخلوا دابا للبحر. من دابا لا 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 لا. علاش؟ الله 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 الله، شوفوا يلا هابطين. عرفتي الماء غزال، وليت كحلة كحلة كحلة. بارد. لا راه خاصك دابا حتى كتحسي بالبروده. فاطمة الزهراء مازال ما جات. واحد المنظر يا سلام. شوفوا الغروب. على منظر ديال الغروب مازال الليلة. ديروا like، اشتراك لماما. الفاميلا جاية. الفاميلا جاية، الفاميلا جاية. الله بالحال. سلام. ما عرفتي واعر بارد. اللي ما كنشوفوا اللي ما كتبغيش هكا بارد. الشمس بزاف وداكشي تجي هاد الوقيته تعوم. ولا بارد. لا والله الا واعر. لا والله ما بارد، واعرة. جينا غازوت. اييه في هذا الوقت. واو. شطيحه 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 شطيحه. او بالي الله الا دزنا غير حنا. مزيان الحريره يا اختي الحريره. شوفوا لي نتوما حريره والتمر والبيض مسلوق، هذا هو عشانا، ومع هذا المنظر ديال البحر. شوفوا ليا صحتكم. بالكم والو.